عليكم مشاهدي ومشاهدات، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع صحيحتكم؟ نتمنى من الله على هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بأحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله بغيت ندير واحد وجبة عشاء للدراري ان شاء الله، pastissons. بغيت نشارك معكم. شوفوا عندي انا هنايا دايرة panaché غير شي شوية شوية، دايرة شوية ديال الصدر ديال الدجاج وشوية ديال الصوصيط، واحد شوية ديال الكفتة وواحد شوية ديال الكبده. وبالنسبة للتوابل عندي هنايا فلفله حمراء، عندي الخرقوم، عندي الابزار، بودره ديال الثومه، الملحة، سكينجبير، شوية ديال الكمون. والملحه ما غنكثروش، على حسب كلشي. عندنا فرماج مالح وداكشي غنقصو شي شوية د الملحة. بسم الله. دابا كما كتشوفوا ندير هنا واحد شوية الزبدة، درت هنا واحد معلقه ديال الزبدة ونزيد واحد شوية الزيت نباتيه، وسمحوا لي لما نزيد واحد شوية ديال الصوجه على دوك التوابل اللي وريتكم، غير شوية على حساب الصوجه مالحة. دابا ان شاء الله غادي نرد هاد الشيء يتشحر، ديك الساعة نولي معكم. كما كتشوفوا حنا رديناه هنا كيتشحر، البوطه راه ما ناقصين ليهش بزاف باش ما يطلقناش الدجاج الماء داك الصدر. دابا ان شاء الله غادي نكملوه تشحر وغادي ان شاء الله نوليو معكم باش ما نطولش الفيديو. كتشوفوا هذا الليمون انا درت له شي شوية ديال الزبدة، والبيشاميل راني صوبته على يدي، راهم عارفين تبارك الله باللي كلشي كيصوبوه، كاين اللي كيصوب كاين اللي كيديروا غير جاهز. ودرت معلقه ديال الزبدة، معلقه الزبدة وجوج معالق ديال الطحين، ونص لتر ديال الحليب، واحد 3 الفرماجات كما كانوا مثلثين او مربع اللي كانوا، وشوية الملحة وشوية ديال الابزار، واللي عنده الكوزه يديرها، انا ما درتهاش. بسم الله. دابا نديرو الفريت، دابا كما شفتوا درنا هاد الفرشة ديال بعد ما درنا الفريت درنا فوق منه هاد شوية ديال الشرموله، دابا بعد ما درنا هاد ال panaché اللي بقى فوق من الفريت نديرو هاد البقى ديال البيشاميل. دابا نديرو الكاشير ديالنا اللي حكيتو، كيدير اللي بغا يقطعو كاين اللي بغا يحكو. دابا بعد ما درنا داك الكاشير ديالنا دابا نديرو هاد الفرماج ديال الساندويتش. دابا كما كتشوفوا بعد ما درنا داك. الفرماج ديال الساندويتش. دابا نديرو هذا الفرماج الاحمر. والفران انا شعلته تيسخن، غنديرو ان شاء الله المدة ديال 15 دقيقة. كلشي مطايب، غنديرو غير يذوب ليه الفرماج ويتعلك. ديك الساعة نكملو معكم. نحاولوا نقصوا من الملح لان الفرماج كلشي مالح، فرماج مالح، وهاد نحاولوا نقصوا شي شوية. ودابا المهم ان شاء الله حتى نسالو نوليو معكم. كما كتشوفوا الطبق ديالنا وجد ديال pasticcio. نتمنى سيدي ربي يعجبكم، ولا يعجبكم ما تخلوش علينا بشي like و partage مع الاهل والاحباب. ودابا ان شاء الله نشوفوا كيف جاي. بسم الله. ها هو جاي شي حاجة واعرة. ما نقول لكمش المذاق والريحه ما شهيتكم فيه، حقكم في الجنة ان شاء الله.